عليكم، صباح الخير خياتي. نقول لكم صباح الخير بالورد والياسمين، وان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير يا ربي العالمين. وخياتي كما تعرفوا كي نروحوا للبلاد كاين بزاف المناسبات، يعني كل خطره نكونوا معروضين، ها عرس ها طهارة، ها اللي تاع الدراري اللي ينجحوا في قرايتهم ربي ينجحهم ان شاء الله جميع الدراري ان شاء الله ما يتمناو. وكل خطره لازم نلبسو une tenue، يعني des fois تكون traditionnelle، des fois تكون une tenue de ville. وانا اليوم حبيت ن partager معكم هذا بازار حمزة جا في بن جراح، vraiment un bazar ما شاء الله. وبن جراح معروفة من زمان، يعني من ال marché تاعها تاع الخضرة. واليوم vraiment كي رحت صبت بزاف حوايج تبدلوا فيها، mais قعدوا les magasins تاع زمان qui étaient à l'extérieur دائما راهم موجودين، يعني ما شاء الله. والبازار في 3 étages، chaque étage واش فيه، le troisième فيه يعني restauration. par contre les deux étages كاين un étage يعني منوع فيه les tenues، يعني تاع كل يوم، حوايج البنيتات ولا الاولاد، النساء، الرجال، les chaussures، يعني ما شاء الله. و un étage فيه spécialement les tenues traditionnelles، يعني متنوعين تاع من كل بلاد ولا من كل ولاية. كيما احنا معروفين كل بلاد عندها la tenue تاعها traditionnelle، يعني من جبه تاع قبايل الكراكو، كاين جبة فرقاني، كاين جبة نايلي، يعني كاين انواع واشكال. وبلا ما ننسى القفطان. des magasins كما يقولوا ما شاء الله يعني عليك. وكي تروحي بازار حمزة ما تنساش يعني que الدراهم، يعني les prix ils sont raisonnables، mais بصح كل واحد كيفاش يبيع. وتانيك فيه حاجة مليحة، اللي ما يقدرش يشري كيما يقدر يكري. يعني هاد les magasins هاد la période تاع الخريف كاين بزاف الناس اللي يستناو حتى يبدا الحال يبرد، يعني باش يبداو يديروا العراس. des fois تكون عندنا une occasion تاع fiançailles، des fois تكون une occasion تاع طهارة، تاع عرس، و des fois la tenue تاع الانسان ما تكونش مولمه. يعني هنا une astuce، الانسان يقدر يشري ولا يكري la tenue اللي تكون يعني في la couleur ولا la tenue اللي تكون على goût و. خياتي ما قعد لي غير نقول لكم فرجه ممتعة. وخياتي يعني كيما حالتي بعد ما كي نحبطوا البلاد des fois c'est trop difficile باش نصيبو خياطة ديرنا une tenue، ودروك نقدروا نصيبو les tenues تاوعنا واجدين، يعني ما كانش حيره. الانسان ما عليه غير على دراهمو ويشري le modèle ولا la tenue اللي كان لي في خاطرو. وخياتي partager معكم هاد le magasin vraiment عجبني بزاف، وكاين la tenue kabyle يعني بالانواع والاشكال. وهاد le magasin aussi يخدم من الجبب sur commande، يعني le modèle ولا الانسان يعجبو موديل ويحب يبدل la couleur تاع القماش، يعني tout est possible. وكاين même رويبات يعني جبيبات شابين pour البنيتات صغيورين، يعني عندهم انواع واشكال. وهذا c'est un autre magasin عنده جبة الفرقاني، عنده البلوزة الوهرانية، عنده جبة تاع النايلي، و surtout عنده les vestes تاع الكراكو، عنده les caracos مخدومين بالفتلة، كاين مخدومين بالشعرة، وكاين les caracos مخدومين بالمجبود، كاين سوقيين وكاين يعني عصريين، يعني le vrai خدمة تاع كراكو. عندهم بصراول الشلقة ولا بصروال مدور، يعني les tenues traditionnelles. بلا ما ننسى وفات عنده تانيك الطبق تاع الحنة، يعني انواع واشكال، كاين كبار وكاين صغار، وتانيك عنده كامل les modèles يعني، وعنده les tailles، ويقدر تانيك يخدم sur mesure يعني sur commande، و ça dépend كل فيستا يعني الوقت تاعها كيفاش يوجد. كاين فيستات كيكونوا مخدومين بالشعره، يعني عندهم une période 20 jours un mois، وكي تكون يعني الخدمة حرة بمجبود ولا فتلة راكو تعرفوا عام ولا 6 شهور للفوق. étage. Vraiment عنده des très très belles vaisselles modernes وتانيك avec des prix raisonnables. وما نساش نشكر ال vendeur تاع ال magasin، يعني ما شاء الله انسان ظريف ويعني ويسمع وينصح، انسان ما شاء الله عليه، ربي يوفقه وربي يعطيه ما يتمنى يا رب العالمين. Les crêpes، كاين بيتزيريا، كاين اللي يديروا تاكوس، يعني كل واحد عنده le choix. وخياتي كما قالونا الزمان، اللي ما يشريش يتنزه. وهذا هو النهار اللي جوزتو في بن جراح في بازار حمزة. نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo كانت خفيفة وظريفه على قلوبكم. نتمنى ان شاء الله تبارطاجوها مع ناسكم وحبابكم، ونقول لكم بقاو على خير ان شاء الله، فيديو ما خير. سلام.